يلا كالعادة منبلش بالحكمة الخنفشارية لليوم، وحكمتنا بتقول: كل قديم جميل إلا أشكالنا وإحنا وصغار. عن جد مصيبة. والحلو بالموضوع إنه كانوا أهالينا شو يعملوا، يصورونا ويحطونا هيك صور على الحيطان. ما بعرف هو فيلم رعب كان، هو ما بعرف إيش كانوا يفكروا، شايفيننا عن جد هيك أحلى إشي بالعالم، وإحنا أعوذ بالله. ما تنسوا تعملوا like، share، subscribe، وتشغلوا جرس التنبيهات لمزاج FM.